وتجدر الإشارة في هذا الباب إلى أنه ما بين فاتح أكتوبر و15 نوفمبر من سنة 2024 دخلت عقود التدبير حيز التنفيذ على مستوى أربع جهات: الدار البيضاء سطات، سوس ماسة الشرق، ومراكش آسفي، في حين تم تفعيل عقد التدبير للتوزيع على مستوى جهة الرباط سلا القنيطرة في فاتح يونيو 2025 البارحة. وفي هذا الإطار، فقد وضعت الشركات الجهوية المتعددة الخدمات برنامجا استثماريا يبلغ في مجمله 253 مليار درهم، مع إنجاز ما يقارب 32% منه خلال السنوات الخمس الأولى، وذلك لإعطاء دفعة قوية للمرفق مع بداية تدبيره في أفق تحقيق أهداف عقود التدبير خلال مدة سريانها. كما أن مجموع الغلاف المالي المخصص لإنجاز البرنامج الاستثماري لسنة 2025 بالنسبة للشركات الجهوية المتعددة الخدمات الأربع المحدثة خلال المرحلة الأولى فقط يفوق 13 مليار درهم دون احتساب الرسوم، بينما يبلغ مبلغ الاستثمارات المرصودة للشركات الأربع المذكورة خلال المدة ما بين 25 و29 ما يناهز 44 مليار درهم. وبفضل التعليمات ديال سيدنا وبفضل العمل اللي دار، اليوم جميع المناطق المغرب، حتى منطقة في المغرب ما كتعاني من العطش، جميع المناطق المغرب كيوصل لهم الماء صالح للشرب. هادو تعليمات سيدنا وبرنامج اللي كان دار باش ما تكونش شي منطقة من المناطق بلادنا اللي فيها هاد القضية كيقطعوا الماء اسبوع، راه ما كايناش بلادنا، باش نتفاهموا عليها. ما نبقاوش، بطبيعة الحال كاين الصبيب كنقصوا منه، يعني احنا خدامين على حسب ملي منطقة. كنتحدى شي واحد يقول لي كاين شي منطقة اللي ما كيوصلهاش الماء. بغيت نقول بان هاد الشركات، شركة جويه، شركات متعددة الخدمات داخله في اطار الجهة المتقدمه، واللي اليوم كنتكلموا عليهم كاين فقط اربعة الشركات اللي هما في طور الخدمه، اللي ما كيتعداش الوقت باش بداو 5 شهور 6 شهور، يعني مده قليله باش يمكننا نحكموا عليهم. ما يمكنش تكون بلا موارد ماليه، ما يمكنش الجماعة الترابيه تنمى ولا ما كانش عندها الفلوس. ما باش خص تكون عندها الفلوس. الموارد ديال الجماعات الترابيه، الموارد الذاتية ولا المحوله، خصها تكون كافيه باش الجماعة الترابيه تنمي المجال الترابي ديالها. في هذا الاساس، في هذا الباب، احنا خدامين وغنخدموا ان شاء الله باش نشوف اقرب الاجال واحد التصور كامل لهاد الجبايات المحليه، واحد التعدد ديال الجبايات الى اخره، غيتم التجميع ديالو وغيتم تقليص من العدد ديالهم بطبيعة الحال، مع الرفع من القيمة ديالهم في بعض المجالات اللي كتعطي الجماعة الترابيه المستوى المالي اللي يسمح لها انها تقوم بالتنميه اللي ملزمة به واللي وعدت به المواطنين حين السادة الرؤساء والسادة الاعضاء كيترشحوا للانتخابات.